الذكاء الصناعي يقدر يخليك تكمل الصور، وأيضا سناب شات تعلن عن نظارتها الجديدة. نتكلم على شركة أبل وتوقعات عن نظارات الفي ار والاي ار، وما ننسى نقول انه هنا في الصين اول واكبر 5 شركات لا سامسونج ولا ابل منهم. خلينا نتعرف على اخبار التقنية سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف موجود هنا في مدينة تشونغ تشينغ. جتني دعوة من نفس شركة تشانج أن حقت السيارات، ومن خلال هذه الدعوة على أساس إني أشوف مركز الأبحاث حقهم، أشوف بعض التقنيات اللي حاطينها في سياراتهم. ولكن الحين خلونا نروح للأخبار حقت العلوم والتقنية، مو جوا الفندق برا الفندق. بسم الله. المهم خلونا نبدأ الأخبار. أول حاجة مع أخبار وعلوم، ونتكلم إنه أحد الدراسات في أحد الجامعات أثبتت إنه الشوكولات أو الدارك شوكولات تحديداً، الشوكولات السوداء، لما نتكلم على نسبة 70% وفوق، مو فقط تعدل المزاج بل إنها أيضاً تساعد الجسم في إحياء الذاكرة، وأن الذاكرة تصير أفضل وأحسن عندك في الجسم، وأيضاً تساعدك في تنظيم بعض العمليات الداخلية في الجسم. فالدارك شوكولات حاجة حلوة نبدأ فيها. خبر علوم، خبر أكل مو علوم، خاصة هنا ما شاء الله مرة مروق في الصين على موضوع الأكل. والخبر الثاني من بيل جيتس اللي حذر في أحد لقاءاته الأخيرة المخصصة برضو للعلوم إنه حوالي 30 مليون شخص على كوكب الأرض حيموتوا بسبب آفة جديدة أو مصيبة جديدة بتحل فيهم لما نتكلم على الفلو. فالمفروض انه حيصير في فلو حسب دائرة الحياة ودائرة الامور. هذا الفيروس حق الفلو حيتسبب في قتل 300 مليون شخص، وحفز وقاعد يشجع الناس انهم من ناحية مراكز الابحاث تبدأ تتجهز لنفس نقدر نقول مرض او آفة بيولوجية تصيب العالم. الشيء السيء انه توجه لحكومة ترامب وكلامهم بشكل مباشر، قال له ترامب روح كلم إدارة الصحة، وإدارات الصحة هي المفروض اللي تتعامل معك على هذا الموضوع. الخبر الأخير في العلوم، سوت إكس، مو سبيس إكس، سوت إكس، نفس الشركة المتخصصة في الإكسوسكيلتونز. إكسوسكيلتونز هي زي البدل أنت تلبسها على أساس تعطيك قدرات أو تعطيك إمكانيات يا حرمت منها يا تعطيك إمكانيات إضافية. فعلى سبيل المثال لما نتكلم الناس اللي عندهم شلل، إذا لبست أنت هالبدلة، البدلة هذه المفروض تخليك تقدر بإذن واحدة أنك تقدر تمشي باستخدام نفس الإكسوسكيلتون. شكلها يفسرها نوعا ما. لو تكلمنا عن سوت إكس، الحين قاعدين يطوروا بشكل أكبر نفس المنظومة حقتهم للبدل انها تكون افضل للكونسومرز، وانه يقدر يتوفر لنفس المستخدمين. المستخدم يقدر يشتري له بدلة من هذه البدل فيقدر يعينه على موضوع المشكلة اللي موجودة عنده. للتوضيح، سوت اكس بدلهم $100,000 وفوق، ابحاثهم جدا قوية، مرتبطين بمركز ابحاث، ومؤسسهم ايضا كان موجود في مركز الابحاث هذا. الخبر ان سوت اكس نفسها تفتح منظومتها لعلاجات اكثر وتكون قريبة اكثر للمستخدمين من ناحية السعر. هذا شيء جدا جميل، ويمكن تلاقي ناس عندهم مشاكل من ناحية الحركة بيننا قاعدين لابسين هالبدل ويتمشوا بشكل كامل. من اوائل الظهور للسوت اكس للمستخدمين العاب كول اوف ديوتي، تخيلوا. في الحلقة الماضية سألتكم إذا بتروح القدية عشان مشروع القدية اللي بيفتح عندنا في المملكة من أكبر المشاريع الترفيهية. يس 51% منكم قال حسب الإمكانيات، 20% تقريبا منكم قال أكيد. ألف مبروك، تم تدشين مشروع القدية 3 مراحل. المراحل هذه المفروض من خلالها تطويرات جدا كبيرة. المرحلة الأولى حتكون من الحين لعام 21-22، بعد المرحلة الثانية لعام 26، والمرحلة الثالثة إن شاء الله تروح لعام 35. هالثلاث مراحل حيكون معها إنشاء الكثير من الوحدات من الإمكانيات والترفيه. المفروض تكون وجهة سياحية جدا ضخمة لما نتكلم على مشروع القدية. أوكي، عادي كذا تقول. نروح الحين لأخبار السوشيال ميديا. وأول حاجة لو نتكلم على سناب شات، أعلنت عن نظارتهم النسخة الثانية من نظارة سناب شات، أحسن للجيب، فيها مقاومة ماء خفيفة، لسه التقدير الرسمي ما ندري كم، ولكن تقدر تغطس فيها نطة كذا في المسبح عادي، بس ما تقعد تغطس فيها جوا المويه يعني انك غوص وما غوص أبدا. والنظارة الثانية مفروض أنها أخف بكثير من النظارة الأولى، وسعرها يكون $150 مو $180. طلبتها وهي $160، وإن شاء الله مراجعة قادمة لكم قريبا، فخلي زر التنبيهات مفعل عندك على القناة. حنجيب فكرة ارتباطها وهي منظومة سناب شات فقط، مفروض فقط منظومة سناب شات. انتوا قاعدين تشوفوني على الرحلة هذه أصلا على انستغرام ستوري وسناب شات،
ونلاحظ انه سناب شات ما قد تبغى تتوب رغم المشاكل والاشياء اللي صارت معاها في النسخه الاولى، الا انها ما تبغى تتوب. على فكره في محل هنا انت لاحظت يمكن بعضكم قرأ اسمه اجلي مونكي قائم في هذه المدينه من فكره حسب ما قالوا لنا، قائم في هذه المدينة من فكرة مشروع طالب جامعة، مشروع اجتماعي لأحد طلاب الجامعة اللي هو نفس القرد البشع. فكان في مشاكل في عندهم وحماية حقوق إنسان وما حقوق إنسان، فبعدها صار في أجلي مونكي، كان مشروع صغير محل واحد والحين صار مليان زي ستاربكس. على فكرة تعرفوا وش ستاربكس اندكس هنا في المدينة؟ بقول لكم لاحقا. وايضا من ناحيه السناب شات انتم ايش رايكم؟ النسخه الثانيه هل بتكون اقرب لك كمستخدم ولا لا؟ صوتوا الحين على نفس التصويت. ميزه جديده في انستغرام ستوريز تمكنك من اضافه 10 صور او 10 مقاطع فيديو سوا. الميزه هذه بدات الحين على نفس الاندرويد، لاحقا بعد كم اسبوع حتيجي على نظام الاي او اس. يعني انت على سناب شات سويت ستوري، هذه الستوري بكل بساطه تقدر تحملها تقطعها وترفعها على برنامج الانستغرام مره واحده ببساطه، مو كل فيديو على حده. هذا الشيء الرايق اللي صار الحين في انستغرام. منظومه انستغرام قاعد بالفعل يشتغل عليها بشكل كويس. وعلى فكره باركوا لي، ترى تم توثيق حسابي على انستغرام، حطيت لكم الرابط تحت، تابعوني على انستغرام. اشوفكم هناك على خير ان شاء الله. الخبر اللي بعده، ونتكلم ايضا على انستغرام تتيح ميزه جديده انك تحمل كامل الارشيف حقك، ولكن هالميزه متوفره على المتصفح. دخلت على حسابي على نفس المتصفح، في اللينك بحط لكم اياه هذا الرابط تحت، تسجل دخول بيطلع لك قائمه كامله. من هذه القائمه اوحد الاوامر اللي هو تحميل كامل الارشيف. تقدم طلب ارشيفك من الصور والفيديوهات، بعدين تقدر تحمله بشكل كامل مع بعض المسجات من المسجات اللي موجوده عندك. على فكره اللي قلت لكم اياه اللي هو الستاربكس اندكس في مدينه تشونغ اللي هي تعتبر مدينه صناعيه، صناعات ثقيله، سيارات وما سيارات وشيء زي كذا. نتكلم على الستاربكس اندكس، شيء اجتماعي موجود عندهم هنا. لما يجي يستاجروا الشباب في نصف المدينه يقول له كيف الستاربكس اندكس، يعني كيف معيار محلات ستاربكس. هتفهم مثال ليش وش المعيار؟ حيقول له عندك 5 في المنطقه حقت الشقه هذه. فكل ما زادت اعداد محلات ستاربكس في نفس مكان الشقه مثلا انت بتستاجرها ايها الشاب، تعرف انه قابليه التطور المجتمعي اكبر، لانه في شباب اكثر في هالمنطقه لانهم يشربون قهاوي اكثر. الشيء اللي سالته عليهم انه تشربون شاي انتم على اساس، قال لا هذا الشاي الجيل القديم اللي دائما يشرب شاي، فجيل الشباب هنا دائما يشربون قهوه. عشان كذا طلع شيء اسمه ستاربكس اندكس، ما لها اي دخل في اي دعايه لنفس المنتج او الشركه ذي. كل اللي عليه يقوله كان معلومه. الحلقة الماضية سألتكم هل ناوي تشتري درون؟ 48% قالوا إيه، وحوالي 34% قالوا لا. فنتكلم على الدرونات ان شاء الله. القوانين جايت لها بشكل جدا قريب. انا ليش قاعد اتمشى هنا الصباح في تشونغ؟ عشان رايح محل ابل عشان من عنده اقول لكم اخبار ابل كلها. نتكلم على اعاده بناء الصور باستخدام الذكاء الصناعي، وانفيديا بالفعل طورت منظومه من خلالها تقدر تعيد بناء الصور اللي ناقصه اجزاء. في الديمو في العرض التمثيلي اللي نزلته انفيديا لتوضيح نفس التقنيه، ايضا تقدر تجيب لك صوره مثلا موجود عليها بعض العوائق، تشيل هذه العوائق وتلقائيا تكمل الصوره بدونها. فيعني مثلا لو جبت جبل او انت صورت صوره طبيعيه فيها الجبال وما جبال وكان فيها اسلاك ما اسلاك، حط على نفس الاسلاك انه يزيلها نفس البرنامج بقدرات الذكاء الصناعي والنيورال نتوركس، حيقدر ببساطه يملي الفراغ او يشيل هذه الاشياء ويملي الفراغ. خاصيه جدا قويه، وايضا تخلينا شاكين في مساله التطور. هل في الفيديوهات طبعا التطور، انا اتكلم على فيديوهات كثيره تكون خداعه للعين، فيديوهات ما تكون حقيقيه. هذا الادمي قاعد يحاول يقنع ولده انه يركب سيكل، وراح هو راكب السيكل معه حركه. المهم انه نفس انفيديا في الامكانيات حقتها، بحط لكم رابط يوضح لكم الفيديو، وايضا يوضح لكم كيف تقدر تستفيد من هذه التقنيات. مؤتمر جوجل قرب بزياده وكثير معلومات قاعده تطلع عنه. عن نفسي وصلتني الاجنده، والاجنده جدا مبهره للاربع ايام اللي بقضينا هناك ان شاء الله في سان فرانسيسكو مع نفس فريق جوجل. الحين لما نتكلم على نظام فوشي اللي تسربت عليه بعض المعلومات، هل هو بالفعل بنفس يستبدل نظام الاندرويد ولا لا؟ استبدال نظام الاندرويد نوعيا احسه مستبعد، هو يتبع نظام ال AOSP Android Open Source Program. هذا المشروع اصلا لما سوته جوجل كان مبني لاندرويد، واندرويد كان تحفز فيه هذا البرنامج. لما نجي نتكلم عن النظام الجديد حق فوشي اذا هو بيستبدل الاندرويد، ما ظنيتي بشكل كامل. اندرويد كفاءته، جودته، توفره العالمي، الاسم اللي قدر يبنيه، هذا شيء جدا كبير. ما ظنيتي ابدا تستغني نفس جوجل عن نفس هذا البرنامج التشغيل. الحين لو تكلمنا على طريق المستقبل، هي نسخ جديدة أو تطورات جديدة، يمكن الأجهزة حتصل إلى نضوج جدا كبير.
اذا اي واحد فيكم قاعد ينتبه للمحل ابل اللي موجود هناك، لا مو هذا المحل، مو هذا ابدا محل ابل اللي قاعد اتكلم عليه انه رايح له، في محل اضخم واكبر. لو فكرنا سوا قلنا انه يتم قتل نظام الاندرويد ويستبدل بنظام ثاني، هل تراها فكره حسنه ولا لا؟ انت تشوف وتأيد هذا الموضوع ولا ما تأيده؟ شخصيا لا ارى هذا الموضوع شيء قوي ابدا. قائمه التوب 5 في الصين تم اصدارها للربع الاول من عام 2015، وغريبه انه لا ابل ولا سامسونج من نفس هذه القائمه موجودين. نتكلم على موجود فيفو، موجود هواوي، موجود عندكم شاومي، موجود شركات صينية مستحوذة على أكبر نسبة في السوق هنا في الصين. حتى فيفو اللي هي أول شركة تنزل بصمة على شاشة الجوال مدمجة، جبت الجوال والمراجعة قادمة بإذن الله، مو عشان تشتري الجوال ولكن لتوضيح التقنية. فالقائمة نفسها مستغربة جدا، من زمان ما جاء ربع سنة في الصين يكون أبل وسامسونج ليسوا في قائمة التوب 5. هل تتوقع هذا اليوم أيضا بيجي عندنا في المنطقة العربية ويصير الناس ما يعتمدوا على شيء أجهزة السامسونج وأجهزة أبل، ويكون أيضا اختيارات الأخرى لهم أقرب؟ هذا الشيء يبغانا ننتظر عشان نشوف. وشيء جدا مستغرب، 1.3 مليار نسمة هنا في الصين، مبيعات الربع الأول أقلها من سنوات أقل من 100 مليون جهاز تم بيعه في الربع الأول، وأيضا لا أبل ولا سامسونج في هذه القائمة. تخيل. خلينا مع أبل ونتكلم على خبر أبل وإنتاج رقائق المخصصة لإدارة الطاقة على نفس الأجهزة الذكية. إذا أبل اتخذت هذه الخطوة وصارت هي اللي تصنع هذه الرقائق، إذا أبل بتنتقل من فقط تصميم ونقدر نقول بناء الأجهزة إلى صناعة الأجهزة. صناعة الأجهزة من أكثر الأشياء مربحة في قطاع عالم الجوالات. موجود عندكم سوني، موجود عندكم هواوي، موجود عندكم سامسونج، هذول يصنعوا قطع، وهذه الصناعة هي اللي قاعدة تجيب لهم دخل جدا مجنون. وإذا قلنا أنه أبل اتخذت هذه الخطوة فشيء جدا حميد وحسن. تخيلوا أنه أبل تصير تصنع أول شيء القطع هذه حقت معالجة الطاقة أو إدارة الطاقة، بعدين يبدأ يسوي معالجات وأشياء قوية. لأنه تذكروا خبر طلعناه أول أنه أبل يمكن تسوي معالجات تستبدل فيها معالجات انتل لنفس الكمبيوترات حقت فئة الدخول. خطوة كويسة من أبل إذا سووها. الحين لو تكلمنا على أبل واستثمارها في الاي ار والفي ار، إلى الحين ما احنا شايفين منتج صحيح من أبل يعلن عنه سواء للمطورين أو لغير المطورين للمستخدمين نفسهم له في الاي ار والفي ار، الاوجمانتد رياليتي الواقع المدمج، وأيضا الفي ار الواقع الافتراضي. ونتكلم على الواقع المدمج، الواقع الافتراضي، الواقع المعزز، الأشياء دي كلها ما دخلت فيها أبل للحين، ولكن بعض المعلومات تؤكد أنه أبل قاعدة تتوجه بطريقة صحيحة لإيجاد النظارة هذه يكون فيها مدمج نفس اللاير، أو نقدر نقول المشاهدة حتصير مدمجة عليها، فأنت تصير تلبس نظارتك وتلاقي الواقع الافتراض يدمج مع الواقع، فتصير الواقع المعزز كذا نسميها. وايضا انه ابل يمكن تسوي جهاز يشبه جهاز الفايف، بانك انت تلبس هذه النظاره وتقدر تعيش ايامك، تعيش مشتك مع نفس النظاره دي. ابل حتقدر تنجح في هذه المنظومه اذا فقط عطت لمطورينها الاي بي كيز الصحيحه، نفس السلات حقت التطوير الصحيحه، وهذا الشيء لن يعلن عنه من وجهة نظر شخصية إلا إذا جاء مؤتمر المطورين حقهم شهر 6. يبغانا ننتظر ونشوف. الأشهر القادمة فيها مؤتمر مطورين أو مؤتمرات مطورين كثيرة، هذه المؤتمرات بتجيب معاها معلومات أكثر وتأكيدات للطريق للعام القادم كله زي كل سنة. فالأجهزة تطلع بداية السنة، نصف السنة تعلن بعض أو تطلع مؤتمرات مطورين يورينا الواي فورورد، الطريق للأمام. ننتظر وعسى إن شاء الله أبل عندهم شيء كويس يتكلموا عنه. في تقارير تقول انهم بيطلعوا نفس اللي هي زي نظارات جوجل زمان الجلاس، ولكن بتكون 8K لكل عين، بتعطيك مشاهدة. برضو استبعدها، ايش فائدة ال 8K لكل عين الا اذا فهمتها بطريقة صحيحة او اصح. بعدين ننتظر ونشوف. الحين قبل ما ادخل المتجر خليني اختم الخبر واقول لكم انتم اخر استفتاء، هل تتوقعوا بالفعل ابل حتقدر تضبط منظومة صحيحة للاي ار والفي ار ولا لا؟ شخصيا الاقي ابل قاعدة تدحدر في اشياء كثيرة، قاعدين يضيعوا في بعض النواحي. اتمنى انهم يطلعوا لنا انوفيشنز، ابتكارات اكثر، لانه شركات كثيره اخرى هي اللي قاعده تبدع في الابتكارات، سامسونج، سوني، اتش تي سي، هواوي، نتكلم فيفو هنا في الصين، الجوال لو تشوفوه اشتريته. يعني فكره انه شركات قاعده تطلع ابداعات كثيره تقنيه، ولكن ابل ابداعاتها هل هي برمجيه ام تقنيه اكثر؟ يبغانا ننتظر ونشوف. وفي نهايه الفيديو كل فيديو
ايش عجبتكم الوضع؟ عجبكم الوضع ولا لا؟ اعطونا لايك عشان نسوي نفس الشيء في سان فرانسيسكو، يصير الاخبار تطلع كذا، فعلى اساس نعرف انتم وش رغباتكم. نهايه الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. خلينا ندخل متجر سوا ونشوف الوضع. تتذكر دايزي اللي تكلمنا عليها؟ هذه دايزي نسوي لها دعايات، هذه حقت يوم الارض، فابل نفسها ابل هنا منزل المنتجات وحاطين كلها الدعايات حقت دايزي. هذه نفس الروبوت اللي المفروض الهدف من دايزي انها تفكك الجوالات، تكلمنا عليها، بحط لكم رابط الحلقه اسفل الفيديو. دايزي هي مبادرتهم في يوم الارض لتفكيك الاجهزه واعاده تدويرها، ياخذ المواد الاساسيه من بعض الاجهزه. ناس تنتظر ماك برو جديد، هذا احد الاجهزه اللي كثير من الناس ينتظروها. عندكم هنا تلاقي بعض البارتنرز، هم طبيعي محلات ابل تلاقي فيها بعض البارتنرز يحطوا لك زي الاوزمو، هذا الاوزمو موبايل 2. هذا عندهم السوارات يقعدوا يستعرضوها بالشكل هذا، يستعرضوا السوارات عندهم بالشكل هذا، فيحطوا لك الساعات مع السوارات نفس الساعات حقتهم. هذا عندكم الايفون الاحمر، هذا الايفون الاحمر بلس، ايفون 8 بلس. طبعا برودكت ليد، تكلمت لكم عن برودكت ليد، وضحت لكم وش الفكره من برودكت ليد، انهم نفس الدعم لمرضى الايدز في افريقيا وبعض المناطق على اساس توفير لهم العلاج والاشياء دي كلها. انت تشتري برودكت ليد انت قاعد تدعم هذه الجمعيات. عن نفسي ما حاشتري برودكت ليد.